يعني انصح العراقيين يجون لهذا المطعم. السلام عليكم. عليكم السلام. طبعا انت اكلت بهذا المطعم اللي هو مطعم شاورما اهل الشام في منطقة الشعب حي عدن، وكملت انت الوجبة. احنا نريد تنطينا رايك بكل مصداقية وبكل شفافية، وهي مو دعاية للمطعم بقدر ما انه احنا ناخذ ذوق المتلقي او ذوق اللي ياكل بالمطعم، فاحنا نحب نريد نسمع رايك. طبعا للامانة يعني الاكل كلش طيب، يعني القاص كلش راقي للامانة. يعني انا هاي اول مرة اجي هنا اكل يعني، بس الاكل كلش طيب، والاكل يعني بطعم يعني غير شكل للامانة. إيه، يعني خصوصا انت جاي من غير منطقة. انا من شارع فلسطين جاي، بس يعني جيت هنا بشغله الدكتور وهاي، فشفت المطعم يعني شيء راقي، يعني شيء مرتب، يعني حبيت اقعد اكل بيه. اكلت يعني شيء للامانة، يعني انصح العراقيين يجون لهذا المطعم. اهم شيء هو الاكل. الاكل اي والله طيب. كلش طيب، امانه الله ورسوله. وسعره هم سعره كلش مناسب. جدا. شكرا لك.